يا سعيد كانت سالقة الذنب تأكيد لك معنويا بصنا تستفيد. يمكن عليك نزل بالخبر ونزيد غرست عشت التاريخ، تلقى وكيده حنا الذي يضربنا الوصف يا سعيد. هواجر من روس جنب وعبيده هواجر يوثقبنا في المعاهيد، وقحطان ابونا حافظين رصيده الصمت والشيمه، وقسم من الجيد سلمنا كل القبايل تريده نزهين من درب الدنس والمناقيد، وعروضنا مثل الثياب الجديدة وقريبنا ما حن البيت رواويد لين غاب منه، لين حتى يعيده ولا نختفي منه. بلش يا المزاهيد ويدينا في غالي الزاد بيده ونتبع مراضي قاهله. لو على الديد والكرام جار البيت نرضي وليده ومر كلبه، ما حلفناه بالحيد لكان ما نرقي ورا الكلب صيده ونطنف مراحيله. ولو هي مغاميده على كرامة ضيفنا هو قعيده وخوينا، نكمد مشاكيه تكميد لما يهوجس يمنا بتعويده ونزارنا العاني. البعض المقاصيد متعلثم ما ننشده من سديده نذبح اسمان الضالة والمفاريد، ومن قاتل العاني فرحنا بقيده ونقات وهالجيش ونايم مضاديد مذاق وامس إلا شلاوي جديدة نجمح لهم بالهيل ترسل مباريد، والبن يعمل جمر الارطة وقيده ونجمح على الشتوي دفوفه ملاهيد يجعل لهم وقت العشاء من بريده ونزارنا القاني يقزي لذويد ينزل ويرحل ما جعل له نضيده فوق العلا. نرفع مبانيه ونشيدي لين يبعد من وطننا شديده والرامنا ضد عمدنا بتكويد عود بغبنه عبرته في وريده نجعل على كبده رسوما مجاديد ويبطي وكبده من سنعنا غديده واللي ينتزح منا ورا واسع البيد الجيش يقطع مستواه وقويده ما هو علينا لبغيناه ببعيد ونصبر على حر الزمان وقليده نتيه في الكنه. حلول المواريد مقيال ولا نرضمه بتهقيده وراحت قطيعه بين الايدي تباديد ويفرح اليمنه بقاله شريده اقفوا على بله شايلين التغريد ومن الحسايف تصفق ايده على ايده ومن قاد حنا له خيار القاويد ومرقام للشيطان